السلام عليكم ورحمة الله الأخوة. اليوم إن شاء الله غادي نحاولو نديرو الديماراج إدوار تريونغل دو سونس. هانتوما كي شفتو هذا هو الديماراج ديال إدوار تريونغل أن سونس. بحالو تقريبا غادي نزيدو واحد الكونتاكت آخر على حساب دو سونس. اللي مشافش الفيديو تاع الديماراج إدوار تريونغل أن سونس غير لقاه في القناة ديالنا. دابا حنا غادي نزيدو واحد الكونتاكت اللي غادي يدينا لو سونس. تقريبا كيف قلنا في التمارج الاول تاع التمارج دو سونس غادي ندوزو هنا عادي هاكا من الفوق. صافي غادي يبقى لينا قلنا نعاودو نبداو ديما بهذا القاعد الوسطاني. صافي عندنا هاد الكونتاكت، هذا رقم 5 ورقم 1 هما اللي غادي نشونجيو. دابا هذا كان في 5 غادي نبداو حنا للجوج، وهذا اللي كان في 1 غادي نبداو لل6. شي تقريبا واحد جوج تلفيزات باش تمشي تبدل لو سونس. صافي دابا حنا بدلنا لو سونس، وانه غادي يكون عندنا دابا جوج تاع لي فيغوياج في هاد الشيما. غادي يكونوا واحد فيروياج ديال لو سونس وواحد الفيروياج بالاطوال التريونغل. وحنا غادي نبداو الشيما كومون وغادي نشوفو كيفاش الشيما ديالنا عادي كيف العاده. غادي نديرو واحد الكونتاكت تاع الريليتيف لي هو الاول، واحد اس زيرو. صافي موراها غادي نديرو واحد المارش. غادي نبداو عادي الشيما ديالنا كأنك بديتي تريد دو سونس التمارج ديالك دو سونس. حط الشيما الاولى تاع التمارج ديالك دو سونس الكوموند ديالها غادي نحطوها عادي. غادي يكون عندنا جوج تاع لي كومبوسوار، غادي يكون اوبليمانتين ديالهم. والفيروياج الكتريك. صافي غادي يبقاو لينا لي بوبين. ندوزو الكونديكتور ديالنا. صافي هي كملنا الشيما. دابا هاد الشيما هي تاع التمارج ديريكت دو سونس. دابا هادي دو سونس، حنا درنا دو سونس دروك. غادي نعاودو نسميو الكونتاكت هذا سميتو كائن 1، هذا غادي نسميوه كائن 2. هادي لا بوبين تاع دو سونس الاولى غادي نسميوها كائن 1، تاع دو سونس الثانية غادي نسميوها كائن 2. الفيروياج الكتريك كيف قلنا ان هاد لا بوبين هادي غادي يكون الكونتاكت ديالها حدا لا بوبين اخرى تاع دو سونس الثاني، تكون كائن 2. وهنا العكس. والمانتيان غادي يبقى بنفس السميات البوبين اللي كاينه. صافي دابا عندنا هو السونس كملناه. غادي يبقى لينا ليطوال تريونغل. ليطوال تريونغل كيف قلنا انه خصنا واحد التومبوريزاتور ضروري انها تكون تومبوريزاتور كيف درنا في الان سونس، درناه في هذا الكونتاكت الاول. ولكن دابا عندنا دو سونس، ميمكنش اننا نديروها هنا ولا هنا، ولكن كيحتمل اننا نديرو جوج، ولكن الاحسن تكون هي تومبوريزاتور وحده حيت تكون غاديه تقريبا تومبوريزاتور على لي كونتاكت. غادي نديرو
واحد الكونتاكت تاعك، الكونتاكت الاول والكونتاكت الثاني هما اللي غادي يكسيتيو لنا سميتو التومبوريزاتور. غادي نديروهم اون باراليل. هذا غادي يكون تاع لوسونس الاولى وهذا غادي يكون تاع لوسونس الثاني. نسميو قائمة واحد، وغادي نسميو قائمة صافي. غادي نديرو تومبوريزاتور. صافي هي التومبوريزاتور تاعنا. يعني اش قلنا حنا؟ قلنا ضروري انه يكون عندنا واحد الكونتاكت تاع التومبوريزاتور اللي نورمالمون فيرمي غادي يكون مع الاطوال، حيت الاطوال غادي يكون اكسيتي من التيبا، غادي يكون اكسيتي هو الاول. غادي نديرو الكونتاكت ديال التومبوريزاتور نورمالمون فيرمي. غادي يكون واحد اوفير. ونديرو بيناتهم واحد الفيغوياج الكتريك بين هنا وهنا. صافي غادي يكون عندنا جوج تاع لي بوفين تاع الدوار تاع التريونغل. غادي ندوزو صافي. دابا كملنا وغيبقاو لنا السميات. غادي نديرو هذا نسميوه قائمة 3 وهذا قائمة 4. هذا عندنا هو تاع ليطوال، هو هذا قائمة 4. وهذا هو القائم 3. صافي غادي يبقى لنا الفيغوياج. والتومبوريزاتور غادي نديروها كابتي. صافي غادي يبقى لنا الميتر. صافي غادي يبقاو لنا هادوك الأصوات. هذا الاسم صافي هادشي مزيان كملناها. صافي حنا غادي نديرو ليستي ديالنا. هانتوما كيف شفتو باقي مدير حتى حاجة. أنا الكوبلاج إطوال راهم إكسيتي، يعني أنا الكوبلاج إطوال دابا كاين.
صافي غنوقفو على اس ان. هانتوما كيف شفتو ديك لا بوبين طومبوريزاتور. هاد الطومبوريزاتور نسميو مع الديمارج. المهم ها هو دو سونس نديرو فيها دو طومبوريزاتور. نديرو فيها هانتوما كيف شفتو على بوبين هاهي تيكسيتات سيكسيوني. ها الموتور هو خدام. هانتوما شفتو لو سونس. هاد الطومبوريزاتور داير فيكسي مع الكوبلاج. دابا الكوبلاج تاع الإطوال لي خدام دابا. هانتوما شفتو كيفاش غادية كيفاش تسيب الطومبوريزاتور. ها هو غادي يتقلب الكوبلاج دروكا، يتسالي الطومبوريزاتور وغادي يدخل الكوبلاج. هانتوما كيف شفتو الكوبلاج دروكا ولا تريونغل. احنا غادي نجربو لوسونس الثانية. هانتوما شفتو الموتور قلب لوسونس. هادي تاع لوسونس الثانية، وهاد الطومبوريزاتور خدامة، وهاد الكوبلاج تاع الإطوال خدام. صافي دروكا الكوبلاج غادي يبقى تاع الإطوال أنه تيتحل هاد الكونتاكت ديال الطومبوريزاتور، لأن الطومبوريزاتور عندها تحكم في هاد الفيديو دو كونتاكت. صافي هي قربت تسالي، غادي أنه يتحل هذا وغادي يتسد هذا وغادي يتقلب لنا الكوبلاج للتريونغل. هانتوما كيف شفتو دروكا ها هو تقلب الكوبلاج تريونغل. ها هو والإطوال ها هو تحل. صافي ولا دروكا الكوبلاج تريونغل. صافي هادي هي الشيما ديالنا. والسيناليزاسيون راه عادية تقريبا بحال سميتو ان سونس. غير هي داك الكونتاكت تاع اللومب تاع المارش غادي يكون فيها تقريبا بحال لا بوبين ديال الكومبوريزاتور. غادي يكون فيها هاد الكونتاكت تاع السونس الاولى تاع السونس الثاني، ماشي بحال كيف درنا ديك الساعة درنا غير كونتاكت واحد لأن عندنا ان سونس. دابا غادي يكونو دو سونس. صافي كنتمنى ان الفيديو ديالنا يعجبكم.